السلام عليكم أحبائي الكرام، أقدم لكم اليوم قصيدة من ديواني لا تحجبوا ضوء الشمس لمصر الحبيبة بعنوان هنيا لك يا شعب مصر. تقول القصيدة: هنيا لك يا شعب مصر، يا منور وجلات العصر، وحضرتك بتنور دايما ومجادك لسبيل الحصر. يا عاشق والهان بالحق ومحافظ وبنور النصر، هنيالك يا شعب الهمة من حقك تشعر بالفخر. بوجودك أشرقت العالم وحروبك دي رموز ومعالم، وبروحك دايما تفدي وبتدي دايما تدي. بإيمانك وأسود البراري لا أمدح فالحق يقال، فشعوري ينسجه خيالي. سألوني لأخونك يوما فأبيت وزاد عنادي، يا حامل لقب الحرية لو فقدت يندثر الدم. يا شعبي ومبدأك عزة بصمودك ينكسر الذم. يا مصري ألهمني فؤادك واعبر بمسافات اليم. يا باني مصرا وحماها لا يأتي يوما تنساها، يا شعبي آتيك عتاب بخمولك كمل أوهام. أبعدنا عن محض الصدفة وأتينا بالجو عصام، أبعدنا عن محض الصدفة وأتينا بالجو عصام. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.